بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه المناظر من مدينة برنيه في يوم 19/6/1434 هجرة، إعداد وتقديم دحيم الحماد. وهذا الخير وهذا الغيث كله في فضل الله، والمواطنين في هذا اليوم مستبشرون برحمة الله وبنعمته، فنسأل الله أن يجعل أيامنا دائما أفراحا ويبعد عنا الأتراح، وأسأل عز وجل أن يغيث قلوبنا بالإيمان وبالقرآن وبالإيمان وبالرحمة وبالإحسان، كما أسأل عز وجل أن يجعل هذا الغيث غيثا مباركا، إنه على كل شيء قدير. وأسأل عز وجل الذي أنزل هذا الغيث أن ينزل العافية علينا وعلى مرضانا ومرضى المسلمين. وأسأل عز وجل في هذا الوقت المبارك أن يعافينا في أبداننا ويعافينا في أسماعنا ويعافينا في أبصارنا، إنه على كل شيء قدير. وأسأل عز وجل أن يديم علينا نعمة الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وأن يحفظنا ويحفظ بلادنا ويحفظ ولاة أمورنا، ويجزاهم خير الجزاء على ما قدموا للإسلام والمسلمين. فما أكرم الله وما أجود الله، إنه على كل شيء قدير. واستغلال الوقت نتلو هذه الآيات شكرا لله وتقربا إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.